بسم الله الرحمن الرحيم. وربك يخلق ما وربك يعلم ما تكن صدورهم وما يعلنون وهو الله. ما شاء الله. له الحمد في الأولى والآخرة وله الحكم وإليه له الحمد في الأولى والآخرة وله الحكم وإليه ترجعون. قل أرأيتم إن جعل الله عليكم الليل سرمدا إلى يوم القيامة قل أرأيتم إن جعل الله عليكم الليل سرمدا إن
قل أرأيتم إن جعل الله عليكم النهار سرمدا من إله غير الله يأتيكم بليل تسكنون فيه أفلا قل أرأيتم إن جعل الله عليكم النهار سرمدا من إله غير الله يأتيكم بليل تسكنون فيه أفلا تبصرون ومن رحمته جعل لكم الليل والنهار لتسكنوا فيه ومن رحمته جعل لكم الليل والنهار لتسكنوا فيه ولتبتغوا من فضله ولعلكم ويوم يناديهم فيقول أين شركائي الذين كنتم تزعمون
ما شاء الله. ونزعنا من كل أمة شهيدا فقلنا هاتوا برهانكم الله الله. فعلموا